سلام سلام يا حوات كما يكنيهم كما يوعلكم ازيان نزوم حجي اب كولج تمزغبر لهم حجنا يمزغبا ساعات سلازخونه بستفالي مخنيات كمزي تمزغبنا خمزي لومنا تبلو ندلهم ملختن كلاتكم مالتيو كل كاب كولج ناب كولج فراليو حجي حدا غزي تزبلوهم ابتوم كولج مركز نابنت بوتا لهم ريو كوبخم ركيهبخمن تزهبكم كورس كل زدلهم وخبكم ديم ولا قالي وبهم قالين عامتها تملص خبلهم إذا حجي كاب كولج ناب كولج زمركز كن حفشاوي إذا أنت حتون دلهم من أبنت أنا نايمات سن إنجلش دلي خير يوم قلنا كمز كورس عمزجي ومني وي ناي كمز كورس دلي خير يوم قلنا كمز كورس تيومنس قالي في يوم تمليسه أي ملص ومني إذا حد هذا بزحت سمعك وزارة بعملتيو كل جزء يكون كم دليتنا حد جزء قرب كأنا خصنا نقبل علينا كم تنحنا نسوم كولج كنا مخايلنا نخرم نساتهم كأني توم هارد وستودو لو أتاوي يوم كابوس لازخوني سلازم نحنا عندنا مستوى دلينا نابنت تقدامي تزمرتكم مع كورس نحر زي بقولهم بوتا أبكال أكتوهم نايقدني كم يوم دقابرو جن كم جرمنا لكم أتهدموا هذا كم جمرت تخونكم الكورس اتخينوا بزحون أبتقدامي تعمل سفل اللي هيقبرني نابنت انجينير دلهم كيتكم من حدا ابناي كال اتيمهم وي تشايلد كير دلهم كيتكم من حدا ابناي بيتي اتيمهم كاونا وفل اللي يالو وندي مهلاو جن دقدس كورس ديكون اتامات سن انجلش مساعات منسي حج قالهم كورس اب كم اتيمني لكم تغرفون موني تامات سن انجلش كابو غير تصرف على مالتي قالهم اب نايماسن انجلش دلي خيديهم جن كوم يهاونن اب كورس راح اتيمني حج دبز حق زي كم قانقا سلازي بلكم يسول قانقا زي كلسب بدي إنجليش ماتسن أب كورس سايتون يموتاو جينا قد أمن حكم قاتيمكم أب كورس موتو مزجوبو كم جمر متقاملو أو مساعتهم شعو إذا كورس فتي لهم مفتاو جن قانق أحد يرن الله ما قانقين خم عبث أبنا قانق أتوني لكم مساعتهم شعو تحطوا تمزجوب من مجمرة تمزجكم ماني دك محبركم أب كولج شعو زيادة تقول له تحطوا كم زد لنا خمس جوديل تبلو مالتيو كأني زيناي إكزام نابنت أب جي سي إس نحرقاتهم كونكم تماثل إنجليش إكزام قالهم وحداتهم توم نوفمبر تفتون ريدي دخونكم بر دبا زحكم جزي خد لكم يتوا حد عامت زوم ريدي دخونكم نوفمبر جن فتنا جزي أبزي أقدم هو بكم الله ناي إنجليش نوفمبر على تحمشته على شوعة سوري تقلبيت الذي إنجليش تخينه على تحمشته على شوعة نوفمبر اللهم ناي مات تخين هاني على شدشته على تشمونته على عصرته حدا نوفمبر اللهم سلستي إناي ماتس كل تهانة إنجليش زين فريقكم منصنحوا تدالوا كهال إترفسي زخانة مجش هيلوكم ويزخانة نجار ويمسكوا سبقوا عدولت تخانكم أبقولت مصدقكم دخانة دجاج أمدا كهيلوكم زين معطات زين ذكرون أب عند الله تنفتنا مالتي ويون زون برايفت كتفتونوا تحاسبكمون زين أنت المعطات بزي أنجيكم بوك جبارو مالتي زوم ناي فانكشنال سكيل أتينا زبالكم كأني فانكشنال سكيل أتيومنا مس كورس قال ما لحواوي سومون تايف اللي يزبالكمني كاب كولج ناب كولج فلالي أوكي سهم تخدوا لهم مجمرة تامات سن إنجلش كتام صواهم كما يتعمد بنيرة قبل علي إن الكورس وصيوم لكم بلد أي تخسرونيهم ولا أي تدليوا أي تخسرونيهم إن حدا ناقدر بكورس كم قبل لكم كونكم أبتمات سن إنجلش كتاتو خاني تمز قبل بكورس ما تو تتقاملوا كله أب كولج أب ساعات زي بزح كورس يمل مش جن كل سب مزجب دحر ورح جن قال تمهارو أبكال كولج هور قال لي أمكن مستمز جوبو أي كوتسلونيم حج من أربعة تقدامي تزمرتكم برنامج دحر ملي أيلومهم دحر ورحي بوتات رغب تخونيهم ما بزح تجزيهم مقدمي حج أبكال دحر مزجيبهم هم تأملي أيلوم صنحوا صنك خبطهم تمزجيبهم تقفوا أي تخونوا حال أنت وحدا ورح قلت واحد أني حكم شعوب بوتال لكم ديو أتانا قدامي تمرج أي كمرز تقولهم ترخيوهم أتوهم تزيكوين هالحانتر وجن كم تبزحت أكم زيت يوم لما أتمتها وجناي من لسوم نزولكم لي كم تنفسهم تقول لهم أبتحن تقدامي تدمرسكم ما كورسكا قالوا تمزجيبهم زي من لسو سو بوتا سكرك بخلي قلتيفكم بفلاي زم بوتا مصحابكم تقول فوضى لهم جيجاي كلا أي جزيهم جيرة سالسة جزيهم جيرة زبوركم نهالهم كل تعمت نحكي كولج هاديمكم سلسة عام نحكي كولج هاديمكم تزدل هو كورس هيرخوكم لكم نويحو انتي مو كورس بزي حس أي هاسيكم لي نعبنت حنت عمت كم حنت عمت سلسة سببين كورس تمهيركم ولا حنتي هاسيكم أي نو جزيه هو صدلكم يجن جزيه لكم تمرتيو سو تبزي حس أقام سلزي يقولوا أبزهابهم تمزجبوا كم تو تتقاملوا تامات سن إنجليش مسمسهم كأشعو نتأخونكم تدليهم سراح توفروا أبصراحكم تخارو
تدليهم كأني تمرت تقصلو I wish you all the best زوم functional skill زوتوكم أب English and Maths كأني أب level 1 يومني كيس entry level 3 يومني قال لكم تسأجا ما يكونن أب زوتوكم أتوه ناي functional skill مخصوب تايو تفتنا سؤالكم كل دقاق وموت خليهم أو ورحب كل تورحي أنتوا فكرهم لكم كفيلا ميم زفتنهم من عبات حدا جزيه أبيهم خليهم جن كل دقاق وموت خليهم عوشت حد عامتون كسامج أرشت على level تبقى كم صوت خليهم level تم سمسهم كأني درجة GCSE grade 4 كم دم سأخهم يزيد تزاري من علينا already so I wish you all the best but especially زوم أجايش أبزين زحلف هوارح قرب تماليسكم مع ذات مرتي درو تمزجي نازبركم I'm very proud of you I wish you all the best guys and that's it thank you so much have a good day talk to you next time but أبزقتوهم أتو بحجي ولا يزم ملك تخصدوا لقرات فتن دلهم زبالهم جبارو يدبلكم دلله نخلص كم يدبل دلله زبالهم جبارو just أتو مسأتهم شعو زخانة مكيارات تجبرو زي قد سجن ممزجابن مجمرني so all the best ciao have a good day